عايز تفهم الشغلانه؟ احنا دلوقتي بنصب حاجه اسمها ايه؟ خرسان. اسمها ايه؟ خرسان. خرسانه دي عباره عن ايه؟ انا قلت لك ايه وايه وشاورت لك ده ايه؟ ده اه الاصفر ده ايه؟ اه رمل. رمل، بنحط رمل وبنحط ايه كمان ده؟ وبنحط زلط واسمنت. فين بنحطهم فين؟ اسمها ايه البتاعة دي؟ في الخلاطة. في الخلاط. نحطها فين؟ الخلاطة بتعمل ايه بقى؟ بتخلطهم في بعض. بتخلطهم في بعض وتطلعهم ايه؟ وتطلعهم على هيئة ايه؟